اخوان السلام عليكم، معكم خوكم اشرف في فيديو جديد. واحد المعلومة، كاينين شي ناس كيكون عندهم تحرحير في الموتور، بحال المهم واحد الصوت كتقدر تقول نتايا راه شي في البروكان مضروب، البياله مضروبة، ولكن كتقلب كتلقى كلشي ناضي. فاش كتحل ال groupe المشكل فين كيكون؟ كيكون عندك في لورمات ديال ال groupe هنا وهنا، وهما الاخرين ديال هنا وهنا. هاد ال groupe غنبدلو ليه لورمات كاملين، ها هما راه جبناهم كما كتشوفوا. بالنسبة باش كتعرف لورما ميته، فاش كدورها كدير واحد الصوت حرش، كدير واحد الصوت حرش وكدور ثقيلة. ما عرفتش ما يقدرش يتسمع لكم، ولكن ربما لا درتيه نتايا بيدك غادي تعرف الفرق. اما الجديدة ها هي جديدة، هي راه يلاه حلينا باقا بلا graisse ديالها، كدور رطبه، كتحس بها رطبه، ما كاينش كاع الصوت. هذه اللي كتكون عندك في ال groupe كتكون حرشه، واخا كاع دير لها la graisse والزيت مازال هذه راه شوية، هذه راه مزيان. ها انتم راه دارت واحد الصوت. وكاين شي وحدين راهم دقدقوا، راه حيدناهم، راه بدلناهم، ها هي بحال هادي، وخدينا الاخرين كاملين ديال ال groupe. لورما فاش كتاخدها كتكون بحال هكا، ها هي راه باينين. بالنسبة للعبارات ديالهم هو راه كيكون مكتوب هنا في كارطونه، وبالنسبة للورما هنايا راه كيكون فيها الرقم هنايا، ما عرفت واش غيبان لكم ولا ما غيبانش. ها هو واحد الرقم تيكون هنا، ها هو 6201. صافي كتديها معاك كتشري عليها، موجود هادشي هذا. المهم لورمات ديال ال groupe لا بغيت تبدلهم يطيح عليك بشي 40 درهم ولا 45 درهم كاملين، هادي وهادي والاخرى والاخرى كما كتشوفوا. بحال دابا لورما ديال ال vilebrequin هي كدور الزبدة، ما فيهاش المشكل، رطبه ما كتسمع لها الصوت حروشيه لا والو. هادو كلهم حرشين، كلهم بدلناهم، يلا ركبنا هادي وركبنا الاخرى، دابا نركبو هادي والاخرى اللي بقات لينا الرابعة. ها هادي راه قديمة، ها هي جديدة، وهادي هما جوج جداد. فاش تبغي تركب لورما كي غدير لها. بالنسبة للورما فاش كتاخدها كتكون مسدودة، على اساس كتكون فيها la graisse من الداخل، mais راك عارف كتجي في الباطوات وهادي والبحر و l'humidité باش ما تخسرش، كيديروا لها la graisse من الداخل. لورمات ديال ال groupe كيدوروا في الزيت، ضروري تحيد لهم هاد la réduite هذا. مازال لورمات ديال الرويضه القداميه ولا اللورانيه كيكونوا فيهم لورمات كتخليهم بهذا ديالهم و la graisse ديالهم. الا بغيتي تجبدها كتشدي شي طورنوفيس رقيق وتخشي هذا هنا كتطلع معاك. هاي شفتوها راه فيها la graisse كما كتشوفوا، خليه راه بغيت تخلط تما مع الزيت، وغتحيد عاوتاني هادي اللي من هنا نفس الطريقة، تخلط الطورنوفيس وتقعد. ها انتم كدور رطبه، ما كاينش كاع الصوت شي حروشيه ولا. هادي كدير الحروشيه، كنظن انه كيتسمع، ما عرفتش، قرب حدا الميكرو. هادي واخا كدورها كدور ساقله، ما كاينش كاع الصوت. هادشي اللي كاين الاخوان. المهم ديما الا كنتي حال ال groupe قلب لورمات، كان عندك شي مشكل في شي وحده بدلها، ما عندك ما تخسر لانها جات لداخل، ما تبقاش تحل جوج مرات، من الاحسن تبدل. كيف قلت لكم لورمات ديال ال groupe يطيحوا عليك بشي 40 درهم تقريبا، شي 40 45 درهم كاملين. انا كانت عندي وحده هنايا شحال هادي شايطه، هي اللي ركبت، اما الشيء الاخر كله خديته. وكاينه حتى هاد لورما هادي نوريها لكم. بالنسبة لهادي اي تتكون في غطايه ديال l'embrayage، لا l'automatique، automatique حتى هي كاينه. هادي بالنسبة l'embrayage اليد. بالنسبة لهادي ها هي الاخوان، هادي راه معروفة l'embrayage ديال اليد هكا كتكون. وبالنسبة l'embrayage automatique حتى هو فيه لورما مع ديك la biellette اللي كتكون تحت منها، حتى هي بدلها، قلبها دورها، الا دارت رطبه مزيان بدلها. انا غنوريكم واحد لورما ميته كاع. المهم الاخوان كيف ما وريتكم قبل، حتى l'embrayage automatique ها هي راه فيها الطاسه ديالها هنا القداميه، كتكون فيها لورما، لورما كتكون مخشيه هنايا، ها هي معروفة، كتكون فوق هذيك البياسه باش كدوز. بالنسبة لهاد l'embrayage هادي راه حتى هي كتمشي لها لورما، ها واحد النوع، ها شوف لورما كي كدير. صافي هادي بقاو سمع الصوت. دابا الشي الا كان هاد الصوت مع الخدمة ديال الموتور غتسمع شي صداع، يصحاب كاين شي حديده مليوحه لداخل، شي بياله مفرقعه، السيلندر كيقرقب. ويا راه هاد لورما هادي الصغيرة دير لك هاد المشكل هذا. شوف هادي علاجو فيها. نشوفوا لكم شي وحده ما فيهاش الجو بزاف. هذه مزيانه. شي وحده اخرى. بالنسبة لهذه راه فيها واحد النسبة ديال الجو كما كتشوفوا، ها هي الا كانت كتبان لكم هنايا في هذا القنت هذا. شوف هنا كما كتشوفوا فيها واحد النسبة، ولكن ماشي بزاف، كدير الصوت صغير. ولكن حنا حاليا بغينا نسدو في مرة، ما نخليوش المشكل تيبان. هادشي اللي كاين. وحتى ال double embrayage، اللي عندهم double embrayage البوق القدامي مع l'embrayage اللوراني كيكون فيه لورما، حتى هي قلبها. المهم هذا هو المشكل ديال اليوم، المشكل على لورمات. نتمنى كلشي يكون بخير، والله يعاونكم في فيديو جاي ان شاء الله.